السلام الناس كلكم ومرحبا بكم في فيديو جديد في القناة. عاصفة التغيرات تضرب علينا النسور قرطاج. صبري اللموشي يقرر قلب الطاولة على جميع قبل المونديال 2026. أسماء بدأت من الاستبعاد ومواهب شابة تقتحم التشكيلة من بوابة باريس سان جيرمان. هل بدأ عصر تطهير المنتخب؟ وما الذي يخطط له اللموشي لمواجهة هولندا واليابان في المونديال؟ شدوا الحزام، تبدأ الحكاية. وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل أخبار الكرة التونسية والعالمية. والبداية مع الخبر الصادم. عمر العيوني جناح نادي هاكانا السويدي يبدو أنه خسر مكانه نهائيا. اللاعب الذي بلغ 33 من عمره يعيش كابوسا حقيقيا بعد فشل انتقاله للدوري البرتغالي في اللحظات الأخيرة. توتر مع النادي، تراجع في الأداء، وغياب إضافة مع المنتخب. اللموشي كان واضح، لا مكان له. هل هي نهاية الرحلة الدولية للعيوني؟ يظل العيوني خيار هام في خط هجوم نصر قرطاج نظرا لخبرته وقوته البدنية. طوله 191 سنتي. آخر المساهمات له تألق في مباريات أواخر عام 2025 حيث سجل هدف في مرمى المنتخب الفلسطيني وصنع هدفا ضد الأردن ضمن التصفيات. ولمحة على مسيرته الحالية، يلعب حاليا مع نادي نوركو بنغ في الدوري السويدي الممتاز المركز ظهير أيمن، ويتميز بالقدرة على المساندة الهجومية. وسجل هدفا استثنائي من مسافة 25 متر في أكتوبر الماضي. العقد يمتد العقد متاعه مع النادي السويدي حتى ديسمبر 2026. واللاعب الثاني سيف الله لطيف. المنافسة أصبحت نار في مركزه، يجد نفسه في موقف لا يحسد له. لماذا؟ لأن مركز الجناح الأيسر أصبح مزدحم بوحوش أوروبا في المنتخب التونسي: إلياس سعد وإلياس العاشوري والظهير سبيستيان تونكتي. في ظل هذه الأسماء لا يمتلك الطيف فرصة للبقاء أمام وديات كندا وهايتي. ستكون الفرصة الأخيرة له، نعم أم لا؟ في الدفاع أنا معتز النفطي لاعب نوركو بينغ في خطر. أداء مهزول في كأس العرب ومشاكل سبقت مع فريقه جعلت اسمه تتراجع. وفي المقابل هناك غول محلي قادم بقوة: غيث الصعلوني لاعب النادي الإفريقي الذي يطرق أبواب المنتخب بقوة. المشي يميل للمحلي أكثر جاهزية، والنفطي عليه مراجعة حساباته قبل فوات الأوان. أما الخبر السار فهو ولادة نجم جديد: خليل العياري صاحب 21 عام الذي انتقل لباريس سان جيرمان. العياري ليس مجرد لاعب موهوب، بل هو حجر الأساس في مشروع اللموجي الجديد: سرعة، مهارة، وعقلية احترافية. انتظروا هذا الفتى في مونديال أمريكا، فهو السلاح السري للنسور. تونس في مجموعة الموت مع هولندا واليابان. المواجهة تطلب رجالا لا يهابون الكبار. النموشي بدأ التنظيف والرسالة واضحة للجميع: القميص لمن يستحق فقط. وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل أخبار الكرة التونسية والعالمية.